اموري بشرفك المي، فد كلاص مي، كلاص مي بشرفك. بعيدة معه. يلا يلا بشرفك، ايش بيك؟ وسيم انت صوت ابي حيل، انا صدق تحكي. مو ضروري. منو؟ اني حبيبي، افتح لي الباب. ايش جابها؟ عمر بشرفك افتح الباب. باب عمر. ادم قوم افتح الباب ماما. والله بابا ما بي حال. محمد محمد امشي روح بابا، انت افتح الباب لامك. ما بي حال، قاعد اكل. فاطمة حبيبي ابويا انت طالق، روحي البيت اهلك تعبانين وما حد بيه حيل يقوم يفتح لك الباب اصلا. طالق. طفاك القدر يا شمعتي، خلانا جرب حسرتي. لو ادري كان طلعت المفتاح من البداية.